شذا صباح الخير. شذا ولا ميسة ولا سميرة؟ شذا. شذا صباح الخير، كيف حالك يا ماما؟ صباح النور. صباح الورد يا حبيبتي. إيش عندنا اليوم؟ إيش عندنا حبيبتي؟ المعنى في بطن الشاعر. المعنى في بطن الشاعر، صحيح. يلا نبدأ، بسم الله. كثيرا ما نسمع هذا المثل عندما تتحدث بنت مع صديقتها ويدور بينهما حوار مطول، ثم في ختام الحوار قد تسأل أحدهما الأخرى ما معنى ذلك، فتنطق بهذا المثل المعنى في بطن الشاعر. أو قد يكون حوار بين صديق وصديقة، وفي نهاية الحوار قد يسأل أحدهما الآخر ما معنى ذلك، فيقول المعنى في بطن الشاعر. وهذا في توقع دليل على أنه لا بد لك وأنك وصلك المعلوم. وحقيقة فعلا أنه لا يعرف أبيات أي قصيدة إلا شاعرها أو من قال أبيات، إذا يستشهدون بذلك المثل المعنى في بطن الشاعر. جميلة ماما، جميلة. شكرا. شوفي ترى عمو سلطان أحيانا ما يحب كذا يصفق للناس، يشجعهم. يعطيك العافية حبيبتي، جميل. الله يعافيك. من حيكلمني؟ أنا أحبك كثير. وأنا أحبك يا ماما، مرة أحبك. الله يسعدك يا عمري. يسعدك. مين معاي؟ ميسة صح؟ ولا مين حيكلمني؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صباح الفل. صباح الورد يا ماما، صباح الياسمين. الله يسعد صباحك. أنا كويسة الحمد لله. إيش عندنا اليوم ماما حنسمع؟ عامل النظافة. عامل النظافة، نسمع. نخرج من منزلنا في فصل الشتاء القارس، فنجده في شارعنا وقد بان على جسمه الرشفة وآثار البرودة أخذت منه ما أخذت من الرعشة والارتعاد، فنقوم بمناولته مشروبا دافئ ليدفئ نفسه من شدة البرد الذي قد تمكن منه. وفي فصل الصيف وشدة الحرارة وما يصاحبها نراه أيضا وقد استل جسده من العرق ولا يكاد يتنفس إلا بصعوبة، وهو ينظف شارعنا وأمام منزلنا. نعم، أنه عامل النظافة الذي نرى بعض ضعاف النفوس يسخر منه ولم يرحم ضعفه، نسوا أنه عامل أساسي في حياتنا اليومية، فهو بعد الله له فضل في جعل شوارعنا وأحياءنا نظيفة ولا يوجد بها روائح كريهة. فلكم أن تتصوروا لو لم يكن في أحيائنا عمال نظافة ينظفون الأحياء والشوارع، كيف سيكون هو حالنا. واختم بقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوما من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، صدق الله العظيم. أحسنتي. أحسنتي حبيبتي، جميلة يا ماما، الله يعطيك العافية. الله يتم الأيام. وأيامك يا حبيبتي، الله يسعدك. مين عندنا؟ سميرة. أنا أحبك يا ماما. وأنا بعد أحبك كثير يا حبيبتي. أنتي كلم سميرة. السلام عليكم. أهلين. عليكم السلام ورحمة الله. يا هلا. صباح الفل والمسك والعنبر. الله يسعد صباحك يا حبيبتي يا رب. آمين. إيش عندنا سميرة اليوم؟ يمنى تمد. طيب نسمع يا حبيبتي سوا. يمنى تمد وتهبت تكاليف ناخذها السحلنا نزل أحزم طموحه صدره للمشاريف واحزم طموحه ما ينسيك تظل اركن على اللي مرتكز للمواقف لا من نفسه جاك بالحام تكله الطيب عليها تحصير والأرضية تسمح تنفصل يا وجد قلبي وجد رجال لها الضيف يبغى يجسم شرب وما حصل يا وجد قلبي وجد رجال لها الضيف يبغى يجسم شرب وما حصل يا كم رجل عوكست
نصيب، لكن نجمه بقصة تحلى، يناسب الدومة ما تكاليف، وينافذ الشحن ندلة، أحلم طموحات تزرع للمشاريف، واحلم طموحه ما يدي ظلة، واحلم طموحه ما يدي ظلة. جميلة حبيبتي، جميلة، الله يسعدك يا رب، مرة حلوة. نحبك يا ماما. بحبك كثير. إن شاء الله ما نكون أخرناكم على المدرسة. لا. يلا حبيبتي، أوكي جل نسمعكم إن شاء الله بكرة بإذن الله تعالى. طيور الصباح. طيور الصباح. سارة، صباح الخير. السلام عليكم يا أبلنا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بسارة الحلوة، كيف حالك يا ماما؟ أنا عندي الشودة. طيب بس كيف حالك أول؟ ها؟ كيف حالك؟ طيبة. بأي صف يا ماما؟ تمهيدي. تمهيدي، كيف التمهيدي حلو؟ أيوة. يا حلوك، وإيش تسوين في التمهيدي؟ أسوي تلونين؟ تلعبين بالألوان؟ رسم. أي أسوي رسم. أي أسوي حروف. يا سلام، أسوي حروف. أرقام. حروف وأرقام. إنجليزي. أوه يا سلام، يا سلام عليك، يعني أنت كبيرة ما شاء الله. حروف وأرقام وإنجليزي صح؟ إيه. يا سلام على بنتي الحلوة، أنت كبيرة صح؟ إيه. يا سلام عليكي. طيب حبيبتي سارة، خليني أسمعك، إيش الأنشودة حقتك؟ الشودة. الأصدقاء لا يضربون، وفي قول لا يكذبون، وفي لعبهم لا يكذبون، وفي ليلهم لا يسهرون. حلوين. بس وين اللي ما يسهرون يا ماما؟ كل العالم تسهر، حتى الأطفال يا حبيبتي. أنت تنامين بدري؟ إيه. متى تنامين؟ ساعة كم يا سوسو؟ الساعة كم تنامين؟ 8. يا سلام، صفق لها عشان هي تنام 8. يا سلام عليكي، يا سلام على بنتي الحلوة، شاطرة حبيبتي، أنا أحبك ترى. سوسو. خلاص. إيه خلاص، طيب خلاص أوكي، مين مشكلة، بس أنا أحبك. طيب خلاص أوكي، برضو حتى أحبها لو قطعت الخط.